لا أجر نبغي لا وساما لا صدى، هي خطوة هي خبرة ورفاق، صارت تطوع غاية ووسيلة ولأجله عزم لنا دفاق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو المحاضرات هو خلاص يعني يعتبر باقي محاضرات قليلة، مش فاكر كم محاضرة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله أهلا بيك. نبدأ محاضرتنا طيب؟ أوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الخلق أجمعين. أما بعد، النهاردة إن شاء الله هنبدأ جزء جديد من الجرامر. هناخد الأكتيف والباسيف فويس. هندرس المبني للمجهول، والجملة المبنية للمعلوم طبعا عارفينها اللي احنا كنا بندرس فيها من البداية. النهاردة هنبدأ أول محاضرة في المبني للمجهول أو الباسيف فويس. ربنا يبارك فيكم جميعا، أشكركم. شكرا ليكم أستاذة مرة، شكرا يا أستاذ صالح. آه، النهاردة إن شاء الله زي ما قلنا هندرس حاجة اسمها الباسيف فويس، المبني للمجهول. يعني إيه مبني للمجهول؟ يعني أنا بهتم بالشيء اللي اتعمل، وما بهتمش بقى إيه بالفعل. معناها إن أنا ببدأ الجملة بالمفعول، المفعول بيتحول لفاعل. أوكي؟ passive voice المبني للمجهول. احنا عارفين طبعا in an active sentence في الجملة المبنية للمعلوم the basic word order is ترتيب الجملة بيبقى إيه؟ subject verb object. تبقى فاعل مفعول. فاعل الجملة بيبقى موجود، والشخص اللي قام بالفعل بيبقى موجود. اوكي. لما بنيجي بقى نحول لمبني لمجهول when we transform it into the passive voice، عندما تحول الجملة ولما نحول الجملة لمبني للمجهول، ايه اللي بيحصل بقى؟ the words order ترتيب الكلام أو ترتيب الكلمات remains the same بيبقى زي ما هو but ولكن the object of the active sentences مفعول الجملة بقى بإيه؟ becomes the subject بيبقى الفاعل. يبقى لما مبني للمجهول زي في اللغة العربية بالظبط، المفعول ببدأ به الجملة بيتحول لفاعل الجملة، أو الفاعل مكانه بيبقى فاعل بس هو ما بيبقاش إيه الفاعل للفعل. subject of the passive sentence هو بيبقى مكانه مكان الفاعل بس مش بيبقى هو الفاعل. the agent of the action may or may not be mentioned. إيه بقى الagent؟ الagent اللي هو من قام بالفعل، اللي هو الشخص اللي عمل الفعل. لما أقول مثلا إيه أحمد غسل السيارة، هنا مين اللي غسل؟ أحمد. هنا ده الفاعل بتاع الجملة الأصلي اللي قام بالفعل. لكن لما أقول غسلت السيارة، هنا السيارة إيه؟ مكانها فاعل بس مش هي الفاعل. تمام؟ الموقع بتاعها في الجملة مكان الفاعل. أوكي؟ أما بقى الفاعل اللي هو اسمه بقى الagent اللي هو من قام بالفعل، ممكن في الجملة تمام may or not be mentioned، ممكن أذكره وممكن ما أذكروش. ممكن أقول وصلت السيارة بواسطة أحمد
اللي طبعا مش هنلاقيها في اللغة العربية، هي the car is clean أو the car was cleaned by أحمد. هنا ممكن أقولها في الإنجليش، لكن في العربية أو في اللغة العربية طبعا ما بقولش إيه التركيبة دي. أوكي، يبقى أول حاجة أعرفها في المبني المجهول إن ترتيب الجملة بيبقى هو مع اختلاف إن المفعول بيجي مكان الفاعل. تمام، يبقى الجملة بجيب المفعول اللي هو الأوبجكت يبقى مكان الفاعل، والفاعل ده ممكن أذكره في الآخر أو ممكن إيه ما أذكروش. نشوف كده جملة ونحللها مع بعض. أول جملة دي active مبنية للمعلوم. لما أقول إيه the dog ate the bone، الكلب أكل العظمة. هنا اللي قام بالفعل الكلب، المفعول به the bone العظمة. هنا the dog اسمه subject بدينا به الجملة subject فاعل. عندنا بقى the bone direct object مفعول مباشر، وإيه طبعا ده الفعل. لما أجي بقى أحولها للمبني للمجهول هتبقى إزاي بقى؟ هجيب مفعول الجملة اللي هي المعلوم وأبدأ بيه الجملة كده يبقى مكانه فاعل subject. يعني المكان فاعل بس مش اللي قام بالفعل، لا هو موقعه فاعل. the bone was eaten ممكن أقول by the dog. هنا بقى ده إيه اسمه الagent. agent هو من قام به بالفعل ولكن موقعه ليس إيه فاعل، ده الشخص اللي أو الشيء أو اللي إيه عمل الفعل بس مش موقعه إيه فاعل. تمام، هنا بقى الموقع بتاعه فاعل بس إيه لم يقم بالفعل. طيب هل كل الجمل تتحول لمبني المجهول؟ لا طبعا، مش كل الجمل اللي بتتحول لمبني أو أبنيها للمجهول. الجملة بس اللي بتحتوي على transitive verb فعل متعدي. يعني إيه فعل متعدي؟ فعل متعدي يعني فعل بيجي بعديه مفعول. في عندنا في الإنجليزية transitive و intransitive verbs. الترانsitive أفعال متعدية بيجي بعدها مفعول، أما بقى intransitive الأفعال اللازمة زي في اللغة العربية الفعل المتعدي والفعل اللازم. الفعل المتعدي بيجي بعديه مفعول. اوكي، الفعل اللازم ما بيجيش بعده مفعول. Only this sentence can be transformed into the passive voice. الجمل بس اللي بتتحول لمبني للمجهول ايه هي؟ which contain a transitive verb اللي بتحتوي على فعل متعدي and its objects وبيكون فيه مفعول. تمام. In passive sentence, in the passive sentence, this verb has a فعل is transformed in a way بيتحول بالطريقة that its third form بيبقى الشكل الثالث ليه ماشي، يعني بحول الفعل بتاعها بالشكل ايه أو التصريف الثالث. is produced by verb be بيبقى ايه قبله verb to be، يبقى بستخدم verb to be وبعد كده التصريف الثالث which is in the same form بيبقى في نفس شكل الفعل الأصلي بتاع الجملة المبنية للمعلوم. usually tense and the verb was in the active sentence. اوكي، هنشرح كل ده على الوايت بورد وبالتفصيل. اوكي.
في بقى جدول اللي هو التحويل، أنا هشرحه على الوايت بورد هيكون أفضل. تمام يا جماعة. طبعا أنا عندي في الإنجليزية أكتر من زمن. في مضارع بسيط، ماضي بسيط، مضارع مستمر، ماضي مستمر، مضارع تام، ماضي تام، ماضي تام مستمر، وعندي المودلز. كل ده أو كل زمن له طريقة معينة في المبني للمجهول. هبدأ المبني المجهول في المضارع البسيط. بيبقى ازاي بقى؟ بسيط جدا من اسمه وبيبقى سهل. يبقى هنبدأ بالpresent simple. present simple passive. اوكي. present simple passive بيبقى شكله ازاي المضارع البسيط في المجهول؟ نشوف الأول جملة مبنية للمعلوم ونحولها لمبني للمجهول. أقول مثلا سارة cleans the room every day. يبقى أحول للمجهول. قلت ببدأ بإيه؟ بالفاعل. يبقى أول حاجة هبدأ بيها object. سوري المفعول object. تمام، اللي هي عندي the room. بعد كده بستخدم verb to be. verb to be بنفس إيه؟ الفعل بتاع زمن الجملة المعلومة. هنا مضارع بسيط، استخدم يا إما is يا إما على إيه؟ حسب الفعل اللي عندي. وبعد كده التصريف الثالث من الفعل الأصل للجملة. أوكي. وإن كان في ظرف بحطه بعد إيه؟ الفعل. تمام، أو ممكن أحطه في آخر الجملة. بعد كده في حاجة ممكن أضيفها وممكن أستغنى عنها. ممكن أستخدم باي زائد الفاعل subject، أو ممكن ما استخدموش. يبقى شكل الجملة إزاي؟ هبدأ بالمفعول اللي هي إيه؟ the room. the room مفرد، يبقى إيه؟ is. التصريف الثالث من clean cleaned. the room is cleaned. ممكن أقول by سارة، ممكن ما استخدمش by سارة. يعني اللي بين قوسين ده ممكن استخدمه ممكن لا. by سارة أو every day by سارة. every day ممكن أقول by سارة وممكن مش. تمام يا جماعة. كده الجملة اتبنت للمجهول. أوكي. طيب نشوف بقى جملة تانية. لما أقول مثلا علي علي مثلا washed، أو علي washes the dishes
ادي wash the dishes every morning أو every day كل يوم. لما أجي أبنيها للمجهول هبدأ بإيه؟ the dishes. هنا بقى dishes جمع، استخدم verb to be تبقى are بالظبط كده. the dishes are clean هيبقى cleaned، أو wash هيبقى washed every day. ممكن أقول باي آلي وممكن ما استخدمش باي آلي خالص، باي آلي، أو ممكن ما استخدمهاش. تمام. تاني زمن بقى present continuous passive. المضارع المستمر المبني للمجهول. طبعا أنا أعرف زمن المضارع المستمر زي ما أخدناه في الأزمنة بيتكون من am is أو are وبعد كده الفيرب يضاف له ing. أوكي. جملة وهنبنيها للمجهول. هكتب القاعدة. لما أقول مثلا رانيا is cleaning the room now. رانيا is cleaning the room now. عايز أبنيها للمجهول. هبدأ طبعا بالobject المفعول. بعد كده هستخدم بقى verb to be في نفس زمن الفعل المبني للمعلوم. هنا is cleaning هتبقى is being أو are being. هنا هستخدم is أو ممكن استخدم are. بعد كده بستخدم كلمة being وبعد كده التصريف الثالث للفعل. ماشي. ممكن استخدم by والفعل أو ممكن ما استخدمهاش زي إيه أي زمن. طيب نحاول كده. هبدأ بمين؟ the room. the room هنا مفرد تبقى is being. التصريف الثالث من cleaning هتبقى clean is being cleaned now. ممكن أقول by رانيا أو ممكن ما أقولش. أوكي. شوف جملة كمان. لما نقول مثلا the mother is cooking مثلا potatoes now. عايز أبنيها للمجهول تبقى هبدأ بإيه potatoes
هنا جمع potatoes تبقى ايه؟ استخدم are being cooked بالظبط كده are being cooked. نعم ممكن أقول by the mother أو ممكن ما استخدمهاش. وده بالنسبة للمضارع المستمر المبني للمجهول. أوكي يا جماعة. يبقى مضارع بسيط مضارع مستمر. ناو بنحط الظرف لازم نحطه ناو تبقى موجودة ولا نقدر أشيله اللي هي الفاعل فاعل الجملة. هنا the mother ممكن استخدمها وممكن ما استخدمهاش. تمام يا جماعة لكن الظرف بيبقى ايه موجود عادي سواء active أو passive. نيجي بقى للماضي البسيط ال past simple. الماضي البسيط المبني للمجهول. past simple passive. الماضي البسيط المبني للمجهول. هشوف مثال هبدأ هكتب القاعدة الخاصة بيه. مثلا ألي ألي wrote ألي كتب. لا هو في ملف شرح بس أنا بشرح الأزمنة المبنية للمجهول وفي جدول أهو بس مش واضح يعني هو مش هنقدر نفهمه إلا لما أشرح القاعدة بالتفصيل على الوايت بورد. أوكي. هو موجود قدامي الشرح أهو بس طبعا الجدول هنا مش هيوضح أفضل من إن أنا أشرح على الوايت بورد. تمام. لما أقول ألي wrote a letter مثلا ألي كتب خطاب yesterday. تمام. هبدأ طبعا بالمفعول object وبعد كده verb to be. هنا بقى يبقى في الماضي البسيط هيبقى ايه يا اما was يا اما were على حسب المفعول. والتصريف الثالث للفعل. بالظبط كده صح. يبقى هبدأ بمين the letter أو a letter. a letter هنا مفرد يبقى was. التصريف الثالث من root written يبقى a letter was written yesterday. ممكن أقول
باي عالي وممكن ما اقولش. طب امتى استخدم وير؟ لو كانت مثلا تو letters باين او letters ديت letter تبقى جمع، فاستخدم ايه؟ وير. تمام. هقول باي عالي او ممكن ما استخدمش باي عالي دي. اوكي. نقول مثال كمان طيب على الجمع. لما نقول مثلا سامي started to listen last night. Sammy studied to listen last night. سامي ذاكر درسين الليلة الماضية. دي مبنية للمعلوم. مبنية للمجهول هتبقى ايه؟ to lessons were studied last night. وممكن أقول by سامي أو ممكن ما استخدمهاش. أوكي. ده بالنسبة للمجهول في زمن الماضي البسيط. نيجي بقى الماضي المستمر. واضح كده الماضي البسيط يا جماعة؟ الماضي المستمر past continuous tense. past continuous tense في passive past continuous passive. هقول جملة وهكتب القاعدة ونحول على أساسها. لما أقول مثلا Dina was reading a book at 8 past 9. Dina was reading a book at 8 last night. دينا كانت تقرأ كتابا الساعة 8 الليلة الماضية. طبعا لما أجي أحاول هبدأ زي ما أنا قلت قبل كده الأوبجكت. تمام. بعد كده هستخدم verb to be في زمن الماضي المستمر بقى. هيبقى يا إما was
يا إما where، بعد كده هنستخدم being، يبقى was being أو were being، بعد كده التصريف الثالث للفعل اللي موجود. تمام، أحولها بقى هتبقى إيه؟ a book was being. التصريف الثالث بقى من reading. read التصريف الثالث مين؟ read. هو مكتوب زي ما هو بس النطق بيختلف. a book was being read at 8 last night. يبقى a book was being read at 8 last night. اوكي. طيب هقول جملة كمان. جيهان was washing the dishes at 4 yesterday. لما اجي احولها هبدأ ب dishes، المفعول بالظبط كده. the dishes were being were being washed at 4 yesterday. ده بالنسبة للماضي المستمر المبني للمجهول. ممكن أقول باي جيهان وممكن ما أقولش. اوكي يا جماعة. طيب بعد الماضي المستمر خدنا مضارع بسيط، ماضي بسيط، مضارع مستمر، ماضي مستمر. ناخد بقى مضارع التام. المضارع التام present perfect passive. present perfect passive. طيب نقول جملة كده. present perfect معلومة بنبنيها للمجهول، نكتب القاعدة الخاصة بيها. لما أقول مثلا سامح has written
سامح has written to books. سامح has written to books. طبعا هبدأ بإيه؟ بمفعول. بعد كده همسك الverb to be حوله لمضارع تام، يبقى has أو have been. يبقى هستخدم has يا إما have been. كده الverb to be بقى في المضارع التام. طيب التصريف الثالث هو كده كده في المضارع التام بيستخدم التصريف إيه؟ الثالث. يبقى أنا هستخدم been فقط. أوكي؟ يبقى إيه؟ التصريف الثالث زائد بي. هبدأ بالمفعول. يبقى إيه المفعول؟ two books. هنا بقى جمع يبقى استخدم have. two books have been written. ممكن أقول بقى يسامح، ممكن إيه ما استخدموش. إمتى نستخدم المبني المجهول؟ لسه هشرحه، هقول عليه يا أستاذ حازم. تمام؟ بستخدمه، هقول لك استخداماته إيه. أوكي؟ طيب نقول جملة تانية. حاليا مثلا has got dinner. حاليا طبخت العشاء. أوكي؟ هبدأ بإيه؟ dinner. المفعول يجي مكان الفاعل. dinner هنا مفرد يبقى has been got. ممكن استخدم باي حنان او ممكن ما استخدمش. اوكي، تبقى dinner has been got. ده المضارع التام المبني للمجهول. اوكي، يجي بقى المضارع التام المستمر المبني للمجهول. المضارع التام المستمر، تمام، لما اجي ابنيه للمجهول بحوله لمضارع تام عادي. ازاي؟ لان هو اصلا فيه verb to be في المضارع التام ومضاف له بعد كده الفعل ing. لما اجي احول جملة مضارع تام مستمر اخليها مضارع تام مبني مجهول. على سبيل المثال لما اقول جملة زي كده
لما أقول مثلا حنان has been cooking. هو أصلا has أو have been والفعل مضاف له ing، فلما أجي أحوله لمبني مجهول هيتحول يبقى مضارع تام مبني للمجهول. لما أقول حنان has been cooking dinner، عايز أبني الجملة دي للمجهول، عايز أبنيها للمجهول تبقى dinner has been cooked، أحولها لمضارع تام وأبنيها للمجهول، هتبقى dinner has been cooked. تمام يا جماعة؟ يبقى المضارع التام المستمر لما أجي أحوله لمبني للمجهول يبقى مضارع تام. تمام يا جماعة؟ نيجي بقى للماضي التام. الماضي التام. الماضي التام طبعا بيتكون من هيد والتصريف الثالث للفعل. past perfect passive. لما أجي أبني ماضي تام بالمجهول هقول مثال: 10 عليه. مثلا summer had cleaned the table. اوكي، هبدأ طبعا بالمفعول object، بستخدم had والتصريف been. اوكي، هحوله بقى ايه verb to be. التصريف الثالث هيبقى had been object فعل، بعد كده had been والتصريف للفعل. اوكي، تبقى the table had been cleaned بالظبط كده. the table had been cleaned. ممكن أقول by summer، وممكن ما استخدمش اللي قام بالفعل نهائي. تمام يا جماعة؟ نيجي بقى للماضي التام المستمر. الماضي التام المستمر يا ترى بيتحول ازاي للمبني المجهول؟ الماضي التام المستمر، حد قرأ عنه قبل كده وعرف معلومة قبل كده؟ الماضي التام المستمر، يعني مستني. الماضي التام المستمر
لا يمكن تحويله إلى المبني للمجهول. لا يحول أبدا إلى المبني للمجهول. أوكي؟ ليس له صيغة في المبني للمجهول. ده بالنسبة للماضي التام المستمر. تمام يا جماعة؟ لا يحول نهائيا إلى المبني للمجهول. أوكي؟ يبقى هي القاعدة في إن هو أصلا بيبقى had وبين والفعل مضاف ل ing، فمالوش شكل في المبني للمجهول. وبعدين هو أساسا كان مستمر في الماضي وانتهى. أركانه مكتملة بالظبط كده، ولا يصلح أبدا أن يبنى إيه للمجهول، لأنه ماضي كان مستمر وانتهى. ما ينفعش أبنيه للمجهول. أوكي؟ تمام يا جماعة؟ يبقى نبدأ كده من الأول. هو أساسا مجهول، شكله مجهول، تركيبه مجهول. المضارع البسيط نبدأ بالفعل في المعلوم، فاعل مفعول. لما نبني للمجهول ببدأ مفعول، بستخدم فيرب تو بي في المضارع البسيط، لأن هنا مضارع بسيط. لو الفيرب تو بي في المضارع البسيط إيه؟ is أو are. والتصريف الثالث للفعل. سارة cleans the room. The room is cleaned. تمام؟ Ali washes the dishes. The dishes are washed. تمام؟ المضارع المستمر present continuous. Rania is cleaning the room. Rania is cleaning the room now. هبدأ بالمفعول تبقى the room is being. أنا أخلي verb to be في المضارع المستمر يبقى is being cleaned now. لو كانت هنا المفعول جمع. تمام. The mother is cooking potatoes now. تبقى potatoes are being cooked. الماضي البسيط past simple. Ali wrote a letter yesterday. هبدأ بالمفعول تبقى a letter was written yesterday. لو عندي المفعول جمع زي سامي studied lessons last night. هبدأ بالtwo lessons were studied last night. past continuous passive الماضي المستمر المبني للمجهول. لما أقول دينا was reading a book. هنا معلومة هبدأ بالمعلومة بالفاعل وبعد كده الفعل. لما ابنيها للمجهول هبدأ بالمفعول تبقى book was being read at 8 last night. لو جمع زي مثلا Jihan was washing the dishes تبقى the dishes were being washed. ال present perfect passive المضارع التام المبني للمجهول زي سامح has written 2 books. هبدأ بالمفعول تبقى 2 books have been. استخدم have أو has وبعد كده been تبقى have been written. حنان has cooked dinner. هبدأ هنا بالمفعول تبقى dinner has been cooked. لو عندي مضارع تام مستمر
المضارع التام المستمر لما اجي احوله للمبني المجهول بيبقى ماضي، بيبقى مضارع تام فقط. حنان has been cooking dinner، عايز ابنيها للمجهول تبقى dinner has been cooked، تحول لمضارع. تمام. نيجي بقى لل past perfect passive، الماضي التام المبني للمجهول. Summer had cleaned the table، هبدأ بالمفعول تبقى the table had been cleaned. والماضي التام المستمر زي ما قلت لا يحول للمجهول لأن شكله أو تركيبه لا تصلح للتحويل للمجهول. أوكي يا جماعة، هناخد استراحة 5 دقايق وهرجع أشرح المودلز لما أجي أبنيها للمجهول. أستأذنكم 5 دقايق ونرجع ناخد المودلز. مودلز أو المودل فيربس، الأفعال إيه؟ الناقصة. هو تحويل المودلز من مبني للمعلوم لمبني للمعلوم. الأفعال الناقصة لما أجي أحولها لمبني للمجهول وسهلة جدا وبسيطة. الأول نعرف إيه هي المودلز. المودلز عندي الأفعال الناقصة اللي هي will would shall should may might can could must ought to دي الأفعال الناقصة. أوكي، ودي كلها بيجي بعدها الفعل في المصدر لو في المبني للمعلوم. تمام. لما أجي أحولها بقى قاعدة سهلة وبسيطة جدا. إيه بقى القاعدة؟ هجيب المفعول وبتطبق على كل إيه؟ المودلز. بجيب المفعول object، بعد كده modal verb، وبعد كده بستخدم verb to be في المصدر، ثم بعد ذلك التصريف الثالث. باخدهم واحدة واحدة كده بالتفصيل مع الشرح. لما أقول مثلا سارة
will buy a new camera. سارة will buy a new camera. سارة ستشتري كاميرا جديدة. لما بيحولها a new camera أبدأ بالمفعول will آل الموديل be التصريف الثالث من buy bought will be bought. ممكن أقول by سارة ممكن نقول she by ولا الفعل. اوكي would نفس الكلام shall نفس الكلام should نفس الكلام may might can could must ought to كلهم بيطبق عليهم قاعدة واحدة. اوكي تمام يا جماعة. يعني لو هنقول مثلا مثال باستخدام كان لما أقول إيه آه ديفيد مثلا can carry this bag. David can carry this bag. هبدأ بإيه this bag can be carried. طيب هنشوف could أو should. مثلا نقول إيه you should write this letter. You should write this letter. هتبقى إيه this letter should be written. أوكي يا جماعة نفس الكلام مع must ومع may. لما أقول واحد you must take your book. You must take this مثلا book. هبني على المجهول تبقى this book must be taken. must be taken. سهلة جدا قواعد المودلز في المبني للمجهول.
قاعدة واحدة تمشي مع كل المودلز. تمام. حاجة بسيطة نشرحها عشان أختم بيها المحاضرة. أنا عارف إن أنا طولت عليكم، بغيب وأطول. ماشي. أوكي كده واضح المودلز. أوكي. الجدول ده أنا شرحته بالتفصيل على الوايت بورد. تمام. الوايت بورد كان هيبقى أوضح، لكن هنا مش واضح. نيجي بقى حاجة تانية عايز أنوه ليها. في فرق عندي بين الايجنت والانسترومنت. يعني ايه agent ويعني ايه instrument؟ The difference between agent and instrument in passive voice. الفرق بين agent اللي معناها الفاعل أو من قام بالفعل، اللي هو قام بالفعل اللي عمل الحاجة دي. أما بقى الانسترومنت الآلة أو الشيء المستمع لعمل الفعل. تمام. وليست من قام بالفعل. هي عبارة عن آلة استخدمها الفاعل علشان يقوم بإيه؟ بالفعل. أوكي. الانسترومنت معناها الآلة أو الأداة التي استخدمها الفاعل ليقوم بإيه؟ بالفعل. هنوضح أكتر في الشرح. إذا the agent. تمام. the agent قلنا اللي هو the doer، من قام بالفعل أو اللي عمل الفعل، which is the subject of the active sentence، وهو فاعل الجملة المعلومة، أي من قام بإيه؟ بالفعل. ده عبارة عن إيه؟ It is the person، هو الشخص، or thing، أو الشيء that performs the action، الذي قام به بالفعل أو نفذ الفعل. and it may or may not be mentioned، وممكن يذكر أو لا يذكر in the passive voice، اللي أنا ممكن أقوله وممكن ما أقولوش في الجملة المجهولة. if it is، إذا صح القول اللي احنا بنقوله ده، it preceded by the preposition by، في المبني للمجهول بيكون قبله حرف الجر باي، يبقى أعرف إن ده agent بالفعل. تمام. ده يا أستاذة مروة الفرق بين الايجنت والانسترومنت. الايجنت اللي هو الشخص اللي عمل الفعل أيا كان مكانه، بقى مجهول أو معلوم. تمام. اللي هو اللي قام بالفعل، اللي عمل الحاجة دي. أما الانسترومنت الأداة اللي استخدمها الفاعل عشان يقوم بالفعل، وليست هي الفاعل، مش هي الفاعل. تمام يا جماعة. تمام. الايجنت ده بلاقيه في المبني للمجهول قبله حرف الجر باي. نشوف مثال كده هيوضح لنا اكتر. لما اقول مثلا the pigeons were disturbed by a tourist walking past. تمام. pigeons يعني الحمام، were disturbed تفرق أو تشتت by a tourist walking past. بالفاعل مين؟ سائح كان ايه؟ يمر. يبقى هنا السائح ده هو اللي سبب ايه؟ او اللي قام بالفعل اللي خلى الحمام يتفرق، يبقى هو من قام بايه؟ بالفعل، اللي هو a tourist walking past، سائح كان يمر، disturbed the pigeons، هو اللي فرق الحمام، يبقى هو من قام بايه؟ بالفعل اللي عمل الفعل ده. طيب لما اقول
جملة تاني. he was hit by a branch. هو صدم بفرع شجرة while walking in the woods. بينما كان يمشي في الغابة. ده هنا ايه الفاعل؟ falling branch هو اللي عمل الفعل ده، اللي هو فرع شجرة hit him، صدمه أو ضربه. فرع شجرة وهو ماشي خبطه. الفاعل جماد عادي، مفيش أي مشكلة. فرع شجرة خبطه وهو ماشي، يبقى مين اللي قام بالفعل؟ مين اللي سبب الفعل؟ فرع ايه؟ الشجرة هو الفاعل. تمام؟ اوكي، ممكن يكون شيء ممكن الفاعل يكون جماد. لما اقول مثلا a car hit him، سيارة صدمته. مين اللي صدمه؟ السيارة. السيارة هنا فاعل. تمام؟ الفعل لو شخص أو جماد لا يذكر، ممكن ما اذكروش. تمام؟ طيب نيجي بقى للحاجة التانية، the instrument بقى، الأداة أو الآلة أو الشيء اللي أنا بستخدمه is usually an object، هو الغرض أو الشيء which is not the doer، ليست بفاعل، مش هو الفاعل. تمام؟ the doer of the action، ليست فاعل إيه؟ الحدث، أو ليست من قام بالفعل. but rather something، ولكنه إيه؟ ما هو إلا شيء ما، حاجة the doer use، استخدامها مين؟ الفاعل in perform the action، في القيام بالفعل. تمام؟ الصورة مش واضحة يا جماعة؟ واضحة؟ اوكي. طيب وايه بقى تاني؟ it preceded by the preposition with، بيجي قبله حرف الجر with. تمام؟ طيب نشوف كده. crowds، التجمهر، the crowds التجمهر أو الحشود، حشود من الناس. were dispersed، فرقت with tear gas، الغاز المسيل للدموع. غاز مسيل للدموع. هنا بقى التير جاز مش هي الفاعل، مش هي الفاعل، لا، دي أداة استخدموها علشان يقوموا بالفعل. يبقى في فاعل استخدم الآلة دي. the police، البوليس dispersed the crowds، تمام، فرق الحشود with tear gas. هنا بقى التير جاز دي الأداة المستخدمة وليست من قام بالفعل. عرفنا بقى الأداة والانسترومنت والايجنت، ايه الفرق بينهم؟ الفرق بينهم ان ده قام بالفعل، اما بقى الانسترومنت أداة استخدمها الفاعل للقيام بالفعل. تمام؟ طب نشوف الجملة الثانية. he was hit with a branch، هو ضرب بفرع شجرة. طيب هل فرع الشجرة ضربه لوحده كده؟ يعني الفرع اتحرك وضربه؟ لا. تمام؟ someone hit him، في شخص ما ضربه with a branch، بالفرع. يبقى في واحد استخدم الفرع ده عشان يضربه. تمام؟ هنا بتبقى ايه؟ اسمها prepositional phrase.
prepositional phrase. تمام. جملة ظرفية بيكون قبلها حرف جر، ليست بفاعل وليست من قام بالفعل. طب لما أقول مثال أفضل من كده يمكن يكون أبسط. Jerry was killed with a knife. جيري قتل بسكين. هل السكينة هي الفاعل هي اللي قتلت جيري؟ يعني السكينة اتحركت وحدها وقتلته؟ لا، ده فيه شخص اللي هو الفاعل استخدم الأداة اللي هي نايف السكينة علشان يقتله. someone killed Jerry. شخص ما قتل جيري with a knife بالسكينة. يبقى عرفنا ازاي الفرق بين الايجنت والانسترومنت. الايجنت اللي هو الشخص اللي عمل الفعل، تمام. اما الانسترومنت أداة استخدمها الفاعل أو من قام بالفعل للقيام بإيه؟ بالفعل. تمام؟ هقول مثال وهشرحه بالتفصيل. لما أقول مثلا the nails لما أقول مثلا the nails were hit with the hammer. hit with the hammer بالشاكوش. هل الشاكوش اللي دق المسامير؟ يعني الشاكوش اتحرك لوحده ودق المسامير؟ لا، ده فيه واحد استخدم الشاكوش. يبقى الشاكوش ده عبارة عن إيه؟ آلة استخدمها الفاعل. فهمناها كده أكتر. الشاكوش مش هو اللي قام بالفعل، لا، ده فيه واحد قام بالفعل ده باستخدام الشاكوش. تمام يا جماعة؟ طب لما نيجي نحولها للمعلوم هيبقى معناها إيه؟ someone hit the nails with the hammer. هنا مش nails أو مش الهامر، مش الشاكوش هو اللي عمل الفعل. someone hit the nail with the hammer. يبقى هنا الأداة هي الحاجة اللي بيستخدمها الفاعل علشان يقوم بإيه؟ بالفعل. مش هي اللي عملت الفعل لوحدها. مستحيل الشاكوش طبعا يدق المسامير لوحده. دي أداة أو آلة. كده وضحت يا جماعة؟ أوكي؟ آه الجملة مبنية للمجهول، بس هنا ديت مش الفاعل، لا، ده الأداة اللي استخدمناها علشان نقوم بالفعل. آه هنا بقى أنا جاي في التوضيح تحت in the last two passive sentences في الجمل المبنية للمجهول. في الجملة الأخيرة دي the agent اللي هو الأب بالفعل قلنا اللي هو الفاعل، تمام. someone شخص ما is not mentioned لم يذكر. okay someone is not mentioned.
لو استخدمنا الفعل يبقى كده الجملة مبنية للمعلوم. وأنا استخدمت الفعل هنا أهو. someone hit the nails. شخص ما، تمام، دق المسامير بالشاكوش. كده هتبقى معلومة. هنا الفعل واضح، someone شخص ما، شخص هو اللي عامل الفعل ده. تمام يا جماعة. غير محدد. طيب هنشوفها كده، نكمل باقي الحاجات الخاصة بالأداة. أول حاجة with، بستخدمها إمتى؟ تستخدم مع أفعال زي fill، pack، crowd، cram. تمام. نشوف كده مثال. The hall was crowded with people standing and laying on the floor. الصالة كانت مملوءة بناس تقف وترقد على الأرض. أوكي. مملوءة ب، هنا مبنية للمجهول. فين الفاعل؟ هنا مفيش فاعل. مفيش إيه؟ فاعل. تمام. محذوف. The bottle was filled with whiskey. الزجاجة مملوءة بالويسكي. فين الفاعل؟ مفيش. بس هي with بستخدمها إيه؟ معناها هنا be. covers and verbs. فعل covers يعني يغطي، والأفعال which involves similar ideas such as surrounded, decorate. فعل cover والأفعال اللي هي بتسويها أو مرتبطة معاها بنفس الفكرة اللي هي محاط بيه أو يحيط بيه، وديكوريت يعني يزين. ممكن أستخدم معاها with، الأفعال اللي بستخدمها مع with. لما أقول مثلا the streets were covered with snow. الشوارع مغطاة with snow بالجليد. مفيش فاعل هنا، مبنية للمجهول. The walls of the office were decorated with pictures. تمام. لأن هي بيجي بعدها حرف الجر with. هي covered with، decorated with، معاها حرف الجر with أساسا. أوكي. تمام. في الجمل دي كلها in these sentences، في الجمل دي with is followed by an instrument. مسبوقة بإيه أو يليها إيه؟ الأداة. وأيضا filled with مملوء به. تمام. ده بالنسبة للأفعال اللي بيجي معاها with. طيب الجزء ده نكمله بقى المحاضرة إيه اللي جاية. تمام. اللي هو intransitive verbs and passive voice. تمام يا جماعة. إن شاء الله نكمل المبني للمجهول المحاضرة اللي جاية. وأشكركم جدا
على متابعتكم للمحاضرة، ومعلش أنا طولت عليكم النهاردة. أوكي. ربنا يبارك فيكم جميعا. ربنا يبارك فيك يا أستاذة أميرة، شكرا. ربنا يكرمك يا أستاذ صالح. ربنا يبارك فيكم جميعا. إن شاء الله. يا رب تكون المحاضرة مفيدة. طيب يا جماعة، في أي أسئلة بخصوص المحاضرة؟ ولا يهم حضرتك يا أستاذة لمياء، بكرة إن شاء الله المحاضرة بتاعتنا تبقى الساعة 10 بتوقيت مصر. توقيت إيه؟ القاهرة. إيه أهمية الباسيف فويس؟ تمام. أهمية الباسيف فويس أستخدمه إمتى؟ هي هنذكرها في المحاضرات، بس أنا أقولها يا أستاذ عفيفي لما أجي أأكد على الشيء اللي اتعمل. مش عايز أركز على الشخص اللي قام بالفعل. بمعنى أنا عايز أأكد على الحاجة اللي اتعملت. تمام. مش لازم عندي بقى مين إيه اللي عملها. أوكي. وفي حالة تانية لما أكون مش عارف مين اللي عمل الشيء ده. يعني في حاجة اتعملت مش عارف مين الفاعل بتاعها، فبستخدم المبني للمجهول. أوكي. في أي أسئلة تانية يا جماعة؟ طبعا في امتحان في النهاية لما نخلص. قبل ما أخلص هقول الماتيريال هنزلها لما نخلص بيها المحاضرة. لما نخلص المبني للمجهول كله هنزل إيه الماتيريال. تمام. آمين يا رب وإياكم أستاذ عفيفي. في أي أسئلة تانية يا جماعة؟ ربنا يبارك فيك يا أستاذ محمد. إن شاء الله بكرة تحضر معانا. محاضرتنا بتبقى الساعة 10. محاضراتي بتبقى الساعة 10 في يوم السبت، في يوم الثلاث، في يوم الأربع، في يوم الخميس. الساعة 10 بتوقيت القاهرة. سبت، ثلاث، أربع، خميس. أوكي. السبت بتبقى communication skills، قاموس ناطق. وفي لونج مان contemporary English. هو ضخم شوية حوالي 3 جيجا. هتلاقيه موجود على النت. قاموس ناطق وجميل جدا، وموسوعة في اللغة الإنجليزية. في قاموس لونج مان يا جماعة. قاموس كبير هو. الرابط أنا مش هقدر أديك الرابط هنا. حضرتك يا أستاذ ده مش هينفع أحط رابط هنا. هو رابط أنا هدور عليه وهيكون على الجروب. هيكون على الجروب إنجلش واي. لا لسه الجرامر. والله ما فاكر كام محاضرة اللي باقيين، بس هو لسه يعني. أوكي. القاموس أنا هرفع الرابط الخاص بيه على الجروب. جروب إنجلش واي على الفيسبوك.
ماشي ممكن. ماشي يا أستاذ مروة، ممكن تحط لنا رابط الجروب. ربنا يبارك فيكم جميعا. أوكي يا جماعة، في أسئلة كمان؟ طيب أستاذنكم، في أي أسئلة طيب قبل ما أستاذن يا جماعة؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب أنا أستاذنكم في رعاية الله وأمنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتصبحوا على ألف خير، ونتقابل بكرة على خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.